السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه من وصفات طبخ ليلى. كيف ما وعدتكم انني نقدم لكم الموائد ديالي او الطابلات ديال الغدا ديالي. غادي نقدم لكم اليوم طابله جديده باللحم والبرقوق. هذا هو الطبق الرئيسي والسلطات اللي كترافقوا. غادي ناخذ الطاجين نشعلوا ليه العافيه، تكون مهيله شويه. ندير فيه شويه ديال زيت العود، تقريبا واحد 4 ديال المعالق كبار ديال زيت العود حتى ل5. غادي ندير فيه اللحم، عندي نص كيلو ديال اللحم. وغادي نسد عليه ونخليه حتى يتقلى مزيان في هذاك الزيت عاد باش يرجع. كنقلبوا للجهه الاخرى. وكنسد عليه مره اخرى. دابا غادي نزيد عليه شويه ديال الملحه، ما غاديش نكثر حيت غادي ندير ضمات البنه غادي تملحو اكثر. غادي نزيد ضمه ديال الزعفران نحكها حتى هي. غندير غير نصها، ما نديرهاش كامله. غادي نحك الثومه، 2 فصوص ديال الثومه. هنا عندي كيف قلت 2 فصوص ديال الثومه. عندي هنا عود ديال سكنجبير طري، ممكن ديروا غير سكنجبير العادي. عندي معلقه كبيره ديال ما بين الخليط ما بين كزبر ومعدنوس وبصله كبيره مشلطه. غادي نحك ثومه وسكنجبير. غادي نزيد الربيع، كزبر ومعدنوس. غادي نحك شويه ديال ضامه البنه بكري، نص ضامه تقريبا ماشي كلها. نزيد البزار، رقون البلدي، نزيد شويه ديال التحميره، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال التحميره منكثروهاش، وواحد معلقه صغيره ديال المروطيه. نخلط كلشي مزيان. نزيد البصله، وغادي نزيد واحد شويه ديال الماء باش ما يتحرق لينا العطريه، ونخليوها تيطيب اللحم على خاطرو والبصله حتى هي طيب. تقريبا نص كاس. دابا غادي ناخذ البرقوق، غسلته مزيان ودرته في الماء باش نسلقو. الكميه اللي بغيتو نتوما، ماشي بالضبط كميه محدده. غنشعل عليه الكوطون نخليه حتى يطيب، غير هو نحضرو معاه باش كاع ما ينشف لينا من الماء. الا نشف من الماء تيولي قاصح، ومن بعد عاد باش غادي نعسلوه. دابا كندوزو للاطباق الجانبيه. عندنا نديرو السالوك بالقرعه الخضراء. عندي هنا 3 ديال القرعات الخضرين، حكيتهم في الحكاكه الغليظه. عندنا كذلك 2 مطيشات صغار غادي نقطعوهم طراف صغير. عندنا نص ديال الثومه غادي نحكوه، شويه ديال العود ديال السكنجبير طري. الا ما كانش عندكم ممكن تحيدوه وديروا سكنجبير عادي. معلقه كبيره خليط ما بين الكزبر ومعدنوس.
كنديروها في مقله، كناخذوا الثومه كنحكوها وكنحكو السكنجبير طري. كنزيدو معلقه كبيره نخلط ما بين القزبر والمعدنوس، خرقوم البلدي، تحميره، بزار، واللي كيبغي الحار ممكن يزيد السودانيه مطحونه اللي هي هذه. كنزيد الكمون كنكتر شويه، كندير الملحه، كنزيد شويه ديال زيت العود، وكنزيد حتى على هاد القرعه اللي محكوكه نزيد عليها شويه ديال زيت العود وشويه ديال الملحه. صافي كنقليوهم فوق البوطه كل وحده بوحدها عاد باش كنخلطوهم مع بعضياتهم. دابا من بعد ما دبلات القرعه ديالنا وتحمرات مطيشه غادي نزيد القرعه على مطيشه. دغيا كتوجد لي كاع ما كتعطل. كنخليوها شويه حتى تنسجم مع بعضياتها وكنطفيو عليها. مره خصنا نطلعوا على الطاجين نشوفوه واش نشف من الماء. دابا غادي ندوزو للشلاضه. عندنا هنا نص بصله صغيره مشلضه طرافي صغار، عندنا خياره غادي نقطعوها ونحيدوا ليها القلب، عندنا 3 مطيشات صغار وشويه ديال الوراق ديال الخس. غنحيدوا ليه القلب ديالو. نقطعوهم طراف صغار. نقطعو الخس حتى هو. نزيدو حتى هو البصله والخيار ونقشرو مطيشه نقطعوها طراف صغار حتى هي. غادي نزيد مطيشه حتى هي على الخيار والخس والبصله. انا هنا ما غاديش ندير فيها الزيت ولا البصله ولا البزار ولا الملحه، حتى كنبغيو نقدموا شلاضه باش كنزيدوا فيها هذا الشيء، حيت الا درناه فيها قبل تيطلع لينا الماء وكتخسر. من الاحسن انا نخليوها بحال هكا في الثلاجه بلا شي توابل بلا زيت بلا والو. كندوزو دابا للشلاضه بالخيزو والزيتون. عندنا هنا 2 خيزوات محكوكين في الحكاكه الغليظه، عندنا شويه ديال الزيتون مقطع دوائر ومع خلط ما بين القزبر ومعدنوس، عندنا مطيشه كبيره محكوكه، شويه ديال الثومه غبره او فص واحد ديال الثومه، زيت العود،
سكنجبير، البزار، الخرقوم البلدي، شويه التحميره والملحه. ما كنديروا فيها لا مال. كناخذوا كاسرون او مقله، كندير فيها شويه ديال زيت العود، واحد 2 معالق كبار تقريبا ديال زيت العود. كنزيد مطيشه، كنزيدو هادشي كله اللي سبق لي قلتو في دقه واحده. خيزو الربيع والزيتون، فص ديال الثومه او بودره الثومه، واحد معلقه صغيره، شويه البزار، شويه ديال الكمون، خرقوم بلدي، شويه ديال السكنجبير، شويه ديال التحميره. ما كنكتروش، غير نص معلقه صغيره. كنخلط كلشي مزيان وكنخليه حتى هاد الخيزو كيطلع الماء، كنخليه حتى يدبال وينشف، ما كيبقى فيه نهائيا حتى شي ماء. نسيت ما ضفتش الملحه، غادي نزيد غير شويه حيت الزيتون مالح. والطاجين ديالي راه زدت فيه الماء حيت نشف، وانا نزيد فيه الماء. دابا غادي ندوزو الشلاضه بالبطاطا. هنا قشرت عندي 3 البطاطات كبار، قشرتهم. غادي نقطعهم طراف صغار باش نديرهم مع شويه ديال الملحه ونديرهم يتسلقوا. نزيد عليها شويه ديال الملحه ونديرها تسلق في البوطه. صافي دابا الخيزو ديالنا طاب مزيان ونشف من الماء، نطفيو عليه ونغطيوه ونخليوه حتى نبغيو نحطوه. دابا كندوزو للديسير. من بعد ما غسلته وكنانا البعويد، الخوخ، عندنا الشهديه وعندنا المشماش. نحطو الدلاح حتى هو. حيدت لها الزريعه ديالها، غادي نقطعها اطراف. من بعد ما طابت لينا البطاطا صفيناها من الماء. غادي نحتاجو ليها نص بصله صغيره مشلضه طراف صغار، معلقه كبيره خليط ما بين القزبر ومعدنوس، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، شويه ديال زيت العود. غادي ناخذ البطاطا ونزيد عليها البصله، نزيد عليها قزبر ومعدنوس، شويه ديال زيت العود، شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه.
ما ننساوش اننا درنا الملحه في البطاطا باش تبغى تصلع، يعني ما نكثروش الملحه غير شويه. نخلطوها مزيان ونحطوها على جنب حتى هي تما هو نوجدو الطابله ديالنا. من بعد ما طاب البرقوق طفيت عليه وخليته حتى كنبغيو نوجدو الطاجين نحطوه، عاد باش كنوجدوه نعسلوه. كيف كنلاحظوا الماء نقص منه ما بقاش كتير، كنزيدوا عليه 3 ديال السكرات او السنيده، وكنزيدوا عليه القرفه تقريبا 1-2 معالق كبار ديال القرفه. وكنخليوه حتى كيتعسل مزيان عاد باش كنطفيو عليه. صافي دابا طفيت عليه حيت تعسل ليا كيف كنلاحظوا. لاصوص تجي معسله. هاد لاصوص ما غاديش للوحه، غادي نديرها حتى هي في زليفات صغار ونقدمها مع الطاجين. كناخذ الطاجين، كناخذ البرقوق حتى هو، شويه زنجلان محمر، بهاد الطريقه. غنحط وحده فيها زنجلان وحده ما فيهاش. نكمل بنفس العمليه. دابا غادي ناخذ لاصوص اللي شاطت ليا وغادي نديرها في هاد الزليفات الصغار. انا بعدا ولادي كتعجبهم بزاف حيت حلوه، داكشي علاش كنحط عليهم. زين باللوز سلقته في الماء وقشرته وقليته في شويه ديال الزيت. كنخلط الشلاضه حتى هي، كندير فيها شويه ديال الزيت العود، شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. ممكن تزيدوا الا بغيتوها تكون حامضه شويه تزيدوا فيها شويه ديال كنخلطها مزيان ونحطها في طبيصلات صغار. نحط البطاطا حتى هي في طبيصلات صغار. شلاضه ديال الخيزو، نسالوك ديال القرعه، كنتمنى المائده ديالي ديال اليوم تعجبكم وبالصحه والراحه.